قميص جينز وبنطلون جينز نفس الدرجه، يعني مش نفس الدرجه قوي بس يعني فاهمين متفاهمين. بوت اسود علشان تبقى مطقمه مع الطرحه دي. الطرحه دي هو حرير، انا واخداها من ماما بس. طيب انا شايفه ان الطقم كده حلو قوي، ومطقمه الاسود مع البني، بس مش هينفع انزل بيه الشارع كده عشان انا متعوده ان انا انزل الشارع بحاجه طويله. فهلبس البلطو ده بلطو جينز، يعني منزلتش بيه قبل كده في الشارع، فحاسه ان هو هيليق على الستايل ده عشان كل الزراير نفس لون الجيليه. الجيوب هنا انا لسه انا اول مره البسه، فمش عارفه اجيبه كده ولا كده بصراحه. اهو محترم ولايق على بعضه صح؟ طيب اهو زي دي ممكن تلبسي تحتيها اي تيشيرت او اي قميص جينز، اي قميص اسود، اي قميص ابيض، اي قميص وتلبسيها بالطريقه دي، وهتبقى كانها بدله. على فكره البنطلون ده مش بتاعها، البنطلون ده كنت جايباه من LC بقاله مثلا 5 سنين، والبلوزه دي انا لسه شاريها الاسبوع اللي فات ورد الصوره دي، ولبست عليها الخاتم اللي هو فرع شجره، والاتنين دول عشان حسيت ان هو ايه ممكن الاكسسوارات جايه من الستايل اغريقي شويه. ولبست البوت الابيض عشان يبقى مطقم مع الطرحه عشان فيها ابيض، والشنطه بس كده. بس المرة دي انا جبت الفكرة بتاعتي من رسمة كرتون بس مرسوم فيها طقم برضه، وبصراحة ما كنتش متخيلة ان اللون الرمادي هيليق على البني. قلت اجرب لقيته حلو، بس انا للاسف بعت البلوفر ده قريب، فالطقم ده مش هيتكرر تاني في الخريف. فاحنا عارفين ان الجو ساعات بيبقى ساقع وساعات بيبقى حر، فلو اتحريت اقلع الجاكيت، لو سقعت البس الجاكيت. باي باي. العنصر الرئيسي في الفيديو ده كانت الطرحه، حسيت ان الجيب البليسيه هتليق على الطرحه فلبستها عليه. بعد كده لقيت ان الجاكيت الجينز لايق على الجيبه، بس الطرحه كانت عجباني قوي. ايه رايكم في الطرحه؟ جايه على قماشه البدوي، عارفين انتوا العبايات الصعايده؟ انا بحب قوي العبايات الصعيدي اللي هي من تراثنا بقى، فانا لقيت الفستان ده شبههم قوي، عشان انا اصلا نفسي اشتري عبايه من العبايات دي. فلقيت الفستان نفس القماشه بس هو فستان عادي، لبست عليه بوت علشان هو قصير شويه، ولبست الطرحه المنقوشه بالشكل ده علشان حسيت ان هي لايقه على يعني الفستان. شايفين الفستان ده اصلا يعني ديزاينه حلو قوي، يعني في جيب واحد، ويعني تحس ان هو متقسم لكذا حاجه مش شكل واحد، فعجبني قوي. ويعني انا فرحت ان القطعه دي عندي في الدولاب. لبست عين حورس تمام عشان احس ان انا مصريه 100%.